ولي يا يابا يا يابا اخ يا يابا، بالهم رضيت وما رضى الهم بيا. كش كش قد تحكي. طبعا طبعا، اسكت، سكتني ليش؟ لا، اختك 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 خذت التريده والتحبه، شو تريد مني بعد؟ تفتر علي، شو تريد؟ رجعنا على الخوانه لك بابا، لك طيحنا حظه ولعبنا بيه جولة وسجناه، يلا اعطيناه اياه. يا شاكو بعد؟ اكو احلى من حلاوة الحب وعذابه؟ ماكو عمي، عذاب الحب وضيم الحب وكتل وصلخ ونتف، يلا اعطيته اياه. بس اني شنو؟ بس ضحكت لك، اجت خذتني. سنون هاي لو شطرنج. لك بابا 4 سنين، 4 سنين ما يجيهم طفل، وجاهم النوب معلعل، قضوها بالمستشفيات، ذبوا ملايين. لك بابا ما يخلصون من سنونك ولسانك. يمه مثل توفيقي، مثل توفيق جهالي عمي، جهالي بس تطقهم فلاونزا، ابره خبط، كل شيء ما بيهم، قاموا واحدهم صل ها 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 ها، يقول ملايكة مو جهال. اختك عندها طفل مريض، يومين تفتر بمستشفيات اهليه ونايمه على البخيخ، ورجلها يدس بحلقها نساتل وعصاير. اخر مرة شفته جاب لها قوزي، الله لا تكذبني ولا تكذب عيني هاي. لك بابا، لك عرفيهم، لك حتى بيتهم خطيه ايجار، يوميا مهجولين من مكان لمكان. شو تريد بعد اختك؟ شو تريد؟ شو تريد اختك بعد؟ قاعدة ببيت ايجار، يوميا ببيت، يوميا اثاث جديد، يوميا ديكور جديد، شو تريد بعد؟ قابل مثل حظي قاعدة بهالمكان ونفس القعدة ونفس الكوشة ونفس هالصلاة، الله وكيلك كل شيء ماكو. ولك بابا، لك بابا عوفيهم، لك خطيه رجلها حتى خطيه اشترى له تاكسي دا يشتغل بها على باب الله، النوب باقوها من عنده. لك بابا بالدين اللي جاي غرقانين، لك شراجيل يسددون منا ومنا. يا شو اقول لك؟ شو احكي لك؟ الصبح غير، اللهم اني لا حسد، حتى لا تقول تحسدها ولا تغار منها. اختك الصبح شفتها هي ورجلها يتمشون، هم جايين يا رايحين، يا جايين يا رايحين، شنو يخبلون كانهم زوج غرابين. باعي، هو وصفك حلو، بس انت غلطتي، خربطتي بالحيوانات. بابا لك هم زوج عصافير، جابهم على الغرابين. يا يمه شو احكي لك وش اقول لك؟ شو احكي لك وش اقول لك؟ يا ابويا يا يمه، اختك شفتها الصبح لازمت لها سطله مال ماء هلقتها وتنقل بيها هنا على اجتافها، يا صاعده يا نازله، يا صاعده يا نازله، مثل توفيقي عم صل، كل الحيل بيها يا ابويا، كل الحيل بيها، الحيل الاولي. لك بابا، لك بابا ما عندهم ماطور مثلنا، حمد الله وشكريه، لك ما يجيش بالبور للبيت قبل. النوب يا ربي يدافع لها مثل توفيقي، يعني لا حد ياخذ غيبتي، لا حد يحكي علي، لا حد يجيب سيرتي، ولا اكو احد يدافع لي. القعدة هاي وكل شيء ماكو. لك خطيه سامية اختي مضروبة شظيه وطايره تك من رجليها المقروده، ايش عندك بس تحسدين بيها؟ شو تريد بعد؟ شو تريد بعد يا ابن الناس؟ الله يخليك، شو تريد بعد من الدنيا؟ تشتري لها تك حذاء بنص سعر، شو تريد بعد مثل توفيقي؟ تاج باعي والله بنت حلال، بس ذكرناها اتصلت. مثل توفيقي عمي بسرعة تحصل، انا كل ما ادق على واحد يطلع الخارج نطاق التغطية، وين تقعد شلون تحصل الشبكة ما ادري، بس هو التوفيق من الله. طبعا، شوف الله شو راح يصير بك، خلينا نجاوبها. سكتي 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 سكتي. سكتنا، يلا. ها سامية، شلون؟ رجلك كاتلي وشامري بالشارع. سامية الو، شفتي؟ شكو؟ لك اختي سامية. ايش بيها؟ كاتلين رجلها وشامري بالشارع. صخام صخمني، صخام صخمني، وين ما حطها سودا مصخمه، النوب اخته قد ما مسعدة النوب جاها حظ فوقها، لك عمي واذا ما رجلها راح تاخذ بخت، والله بخت، راح تاخذ راتب مال ارامل. مثل توفيق عمي رجلي لا ضربه جلطة، لا ضربه شلل، لا تجي شظيه تايهه، لا يكتلو، لا يندعم، لا ينسلب، عمي ما تقول لي شنو توفيق، يا التوفيق من ربك سبحانه. يعني تريدين اموت؟ هسه على الاقل تفرح الجهال. وش لا برد التوفيق تمشي. هاي شو ما يحب الصراحة، طبعا كلكم ما يحب الصراحة. هي هاي الزلمة اخر وقت، يما سامي راح تسرع راتب.